حلويات هواي. حتى البعيد مو عنده حلويات هواي. ها؟ حتى البعيد. لا، البعيد عنده حلويات طيبة، بس حسن ما عنده حلويات. اللي بعيد يردن. اي هذا حسن ما عنده حلويات، ما عنده كل شيء، ما عنده من حلويات. راح اروح اجيب. شو تريد اثير اجيبك وياي؟ شو تريد؟ عليك الله ثير، لا تخليني يطبون غرفتي. شو اجيب؟ راح اروح للمحل احكي. يقول ما اجي وتقول له جيبي لنا. من الساعة اعطيتي تشلي فتي وعلاوي وهو شو اسمه، بس انا واثير ما كنا. كلكم اشتريت لكم حتى امير. خلينا ندير الكاميرا على الشارع. يلا كتبين له روح الحسون لو للي بعيد. قولن يلا. الحسون لو للي بعيد، حسن ما عنده حلويات. كل شي ما بي محله. حسون للي بعيد، اللي بعيد عنده حلويات طيبة. هلا. اليوم اشتريت نعال، شوفين اشتريت نعال، اشتريت نعال هذا ب2500، هذا النعال ب2500 اخذته. حلو؟ حلو لو مو حلو بنات؟ شوفين عيني، شوفين اشتريت نعال حلو، شوفين حلو. شوفين شوفين. شوفين عيني، عندي نعال حلو، شوفين. ما اركض، ما بي حيل اركض، ما بي حيل اركض، سكتن. لابسه بشيت اركض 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 اركض. يما ما بي حيل، يمي يما ما بي حيل يما. هلاو. نركض. ذكرنا اشتري عصير لي على مود اشربه، اشرب الابره. عندي ابره لازم اشربها، ابره مال حديد، مال نقص حديد. بعد 20 يوم اظن، مو 20 يوم يخلص محرم. انه بنسمع اغاني اذا خلص محرم، انه بنسمع اغاني. بعد ايش قد؟ 20 يوم اظن يخلص محرم، لو نشغل اشكال. عصير هسه اشتري عصير. ولازم اجيب له خبزات ونروح للمخبز. هلا بيك قلبه، اهلا وسهلا. ونجيب لنا خبزات، ذكرنا نجيب لنا خبزات همه. يلا يلا عم نجيب لنا خبزات. ذكرونا ارجع اروح لذاك المخبز هم اجيب خبز. انا اشتري حوايج ولا اشتري خبز؟ السلام عليكم. بعد قلب الله يخليك. يلا خلينا نشتري حوايج ونشتري خبز. السلام عليكم. لبس ابو الالف. بالألف وربع. الالف وربع ماكو بالالف؟ طيب هذا النفس. اكو مثل هاي بس ذيك اللون الثاني. حمراء موجودة. هاي بربع الوحدة؟ ايه، حمراء موجودة. وينها؟ لا، اكو لون هيك يصير مثل الاخضر. اي، بس هذني. الزرقاء ما هي هذيك، انقطع. سبعين بالألف والله 500 أبو ربع. هذا بيش العصير؟ وينه؟ بل. اعطيتين من المساء سفن. واحد. سفن. مثله؟ لا، سفن سفن اثنين، بعد واحد سوا سفن هذا. ها هي. هذا. هذا. 500. ألف، اثنين، ثلاثة، 3، 4، بعد. هذا. 6، 4. هاي. من الشرق البيضاء شنو استنسخ كلها هذا. سوي سوي كذي، سوي كذي، قال لي كم هذا؟ قلبي، شوف لي ذني ايش قاعد يصيرون. شوف لي إياهم. هذا اني وياهم. شوف الباش موبايل شلون. لا، ما عليه موبايل. هاي ربع، هذا ربع. 500. اثنين. اي، 500. هذا 5، 2000، 2500، 2500، 3، 3، 3500، 3500، 4. هاي 1000. 4، هاي 6، 6، هاي 7. 8. 7، 8. 9. 8، 9. هذا بيش؟ بل. هذا حار لو لا؟ بارد. هذا حار ها؟ المشاوي. يعني مو حار؟ هسه ايش قاعد يصيرون؟ 10. بس فدوا لو طابق العلاقة ثانية ترى. اسمها. لان ثقيل، خاف يطشرن مني. سهل هاي. كلها انا آلاف بشتري خبز. سجاير معسل نسيتي. اشتريت لهم من الساعة جقاير، مو جو اشترى. واحد من تسلم قلبي. 100,000. شكرا. نروح للمخبز نجيب خبز. نروح للمخبز. اشتريت عصير، اشتريت كل شيء. اندومي عندنا بالبيت، شو تسوون بالاندومي؟ كل اندومي اندومي. هذا دوبي. هلا بيك قلبي. هذا المخبز نجيب لنا خبزات بلف وهذا والحق ربعك. ادري هسه انا ممتليه بالفروخ، والله اشتري خبز واشتري ما ادري شنو انا رجال البيت، اني شنو عمي؟ شنو العيشه هاي؟ خبزات خاله بلف. شكرا قلبي، رحم الله والديك. خطية مشاني وعليا ناس ترخص من عندهم ومشاني خطية. تجي؟ وناس لازم مسيرة خطية قبل ترخص من عندهم ومشاني. اركض وين اركض بنات؟ ما بيا حيل. اقول كان بنات من اروح للصالونات يحطن الرجلية بخاخ يخلي الرجلين حمر. شو اسمه هذا البخاخ؟ ابدا اشتري من عنده الرجلية. شوف عنده خلي الرجلية يصيرن حمر، بس وين يصير حمر بهاي الصبخة؟ ها بنات؟ اي والله شو اسمه هذا؟ هسه شو اروح اقول للرجال، اقول له اعطيني من هذا البخاخ اللي يخلي الرجلين حمر. عليه كان الله شو اسمه؟ كعب قدم. جبت الطاني بس ما طاني بخاخ، الطاني هيك قوطيه ما تخلي الرجلين حمر، بساعة يروح. هسه راوي كان اياه بساعة ينمسح. طاني قوطيه مثل الخلطه، قال هو هذا احطه بساعة ينمسح. هذا يحط لنا ليه بالصالونات، اجي هنا حتى اجلف رجلي ما يروح. احنا هاي قاعدة صبخه، شوفنها، شوف شلون يكرف التراب. شوف احنا رجلينا زرق ومنا يكرفن بالتراب شو يصيرن؟ كعب الغزال. اي راح اقول اسمه كعب الغزال. اريد هلا بيك قلبي. هلا يا عمري. اركض ما بيا حيل اركض خيه، ما بيا حيل اركض، ما بيا حيل اركض. ثاني شي هاي شايله مسواق، انا وين اقدر اركض؟ ببسيات وحوايج وهاي وحبشكلات. لازم اروح اشرب الابره يبو، تلعب روحي من الابره من اشربها. كل شي ولا تقولوا لي الابره تلعب الروح. غدي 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 غدي. بس بنات اول شي بيها يعني شوف انا اشربها تلعب روحي من عندها، بس تعطي نتائج حلوه. يعني لو ما احس ان نتائجها حلوه ما اشربها. هسه لو ما ادري شنو، اول شي تمنع التساقط، الشعرايه تقوم توقع من الاصل. هي تمنع التساقط، تخلي شعرك ما يتساقط. وثاني شي حالتك النفسية تصير حلوة، يعني ترتاحين عليها، لأن هذا النقص يخلي واحد. هلا بك عمري، أهلا وسهلا. شنو عشاي بنات؟ صدق شنو عشاي؟ والله ما أدري شنو عشاي. قلت لك سوي بكية ايش وشنو ايش عندنا، وأنا راح أروح أسوق لكم. أمير سوى هو ورندا طبخوا سوا، كلوا هو ورندا وكرار ياكلون سوا، ما يحاكوني. كرار يحاكيني، رندا قال وشنوفتها ما تحاكيني، أمير قال بشنوفته ما يحاكيني، قال وين شنوفاتهم علي ما يحاكوني. ها عيني كلها قلبه شنوفت علي أنا، بس تجي فرحة الزهرة أشوف درجي وعرس شكو قاعدة يمهم بالري، كلها قلبه شنوفات علي. أجي أعطيهم أكل وهاي وأمشي، أمشي يم رجل أحسن لي. والله أشوف لي واحد يشوف لي بيت منا قريب عليهم. كيفن قاموا يضحكن هيك الرجل. يفرحكن. شوف الواحد منا من الفرات قريب علي، حتى لا مو من الفرات يأجر لي هنا بالفرات. شنو كان خذ رجل لا اجي يم كنت علقا تعليقات سلبيه، اجي يم فروخي قلبه شنوفات علي الوادم. علي من اروح يم رجلي اسولف وياه، يجيب له حلويات، يجيب له اندومي، فستق، كرزات، شكو قاعد يمكم؟ شكو قاعد يمكم؟ بس فهموني شكو ضاله يمكم. رنده قلبه شنوفتها، انتم تعلقون تعليقات. ودوا الورده، اهو وداه الورده المهندس يريد يرضيني. ودوا الورده على مود ما عارس، لا عم عارس مو تودون ورده، لو تودون طلي هسه. اقول لك اقلان متيتي؟ لا طبخت. يلا تعال شاجب خبز حار. تعال شلون نعطي حصة أمير ورنده. تعال اعطيهم حصتهم قومي. والله قلبي شنوفاتهم علي، شنو يا عمي؟ هاخذ الرجل احسن لي يفيد الرجل يفيد. يمي والله الرجل يفيدنا احسن لي، شنو يا عمي قلب الوالد شنوفات علي؟ رجل يفيد. اخ يمه اشتري الحلويات، اشتري اصبروا. يو الدوشك هذا. يقول انا ودي المحل شوي. يا المحل هذا وديش للمحل خيه. خليه هذا لابسته. والله قلبي شنو عليه. هذا البيبسي. كرات. شنو تروحين تودين حوايج الرنده؟ بشت بشت. هذا تعطينا الامير نزمي. وهذا هم تعطينا الامير. بعد. ودين وتعاي. إذا في. هاي طير رنده القهوه، هي تحب القهوه هي، وهاي النبر ون. طيهن الرنده وهذا الشبس، ونعطيهن الرنده. قوم ما جبتي مثل الشبس. بنعطيهن الرنده خطيه. قوموا يلا هاك. طيهن الرنده وذنيك الامير، العصير والجبن الامير. وتعالي خذي له خبزه حاره حطه هنا اثير. أنا ما اريد. أنا أكل. تعال اثير هاك. تعال هاك. هاك حوايج اثير. تردين. تعال تعشن وياي. يلا تعال هاك. ياي تاكل وياي. تاكلين هذا عشاي، تاكلين لو لا؟ هاك اثير. اليوم الطباخ المختلف. اثير طبخ هاك. ها فوقك تعال. جبن ما تريد؟ تريد هاي الجبنه لو هاي؟ هاك هاك هاك. يا هي تاكل وياي. من هي تريد تاكل وياي؟ تاكله لو لا؟ انا ما ظلت على هاي. تعال اثير. اخذ هذا شو اسمه، شو ما اخذت شو اسمه؟ ما اريد انا. هذا ما تريد رنده؟ ما اخذت اي شيء؟ خبط. شو اخذت؟ بس الشبس؟ اعطيها هذا المشروب طاقه هي تحبه. واعطيها هاك، اعطيها هاي الكيكه. ما تريد بيبسي. تريد بيبسي؟ ما عندي هذا بيبسي هاك. كذا؟ لا خلي ياخذون نصه ويجيبون نصه. خليها. اعطيها هذا هم تحبه هذا واعطيها نص من هذا. اثير عليك هذه حسين واشيل هاي البزونه، ترى راح تروح تطلع من عندها، ترستني شماطات ذاك يوم الحاله النفسيه صارت عندي فول. صدقوني بعد كم يوم اشقق هدومي بالشارع. نريد نفس. تعال اخذ لفه كل وياي هاك. بس هاي البزونه. والله عمي صاد عندي الحاله النفسيه. شو طيتيها؟ كيك انت هاي number 1 لك قهوه تردين؟ تردين قهوه ولا لا؟ هاي تحطي لها بعد شوي اشرب دواي بيها بالمجمد احطيها، لان بعد شوي اشرب دواي بيها. وذني لك. يلا. هاي بدالة. شنو هي؟ شو اخلي لا بشيشين، شو بشيشين. هذا نحطين بالمجمد الجبنات هاك. هاك احطها بالمجمده. روحي. وهاي العصير خلي اياه بالمجمد لان بعد شويه شو اسمه؟ تعال اثير. تعال ليش سكلف ما تاكل؟ سكلف ولا لفين؟ احط بيبسي؟ لا ما هواي هذا تعالي كل ترى انا ما اكله صدقني. ما اريد. هالقد لو بعد. هواي هذا ترى ما اكله. دماغ، تعال شوف. يابا زينب، تعال شوفي، تعال لالمانيا، عيش حياتك. شوف معودة. الوالدة شلون عايشة. ضاله بالفقر. شوف الحجية شلون متونسه، يوم ملبسها نفنوف. يلا باوعي، يلا تفضلي. يلا طلع انت، طلع عشاكم ونطلع عشانا. يلا طلع عشاكم احنا. هذا بس تجينا اجيبك هنا. هذا عشان. هاي زينب نصير. انا احب هاي البوتيتا، هاي البوتيتا ما نسويها احنا، جاهزه، اشتريها كيس هذا زينب، مرحبا. هذا احد متابعينك طبعا هنا، هميت يتابعك من زينب غير قبل ما بس فروا علي عدل هيك هيك هيك. هيك، انا هنا قبل ما تفتح ال live انا اكون موجود. اهلا وسهلا بيك قلبي. والله ويلي. العظيم. اقول لك هاي البوتيتا شبيك، هاي يبيعونها كياسه بالمحلات، اشتريها كيس ب2000. فنجر كياسه. ال live واضح زينب؟ فتحت شركة مع الفنجر، ان شاء الله الف مبروك. لا، قاعد تاكل فنجر مو على بالي فتحت شركة يعني توزع. يلا زينب. شنو؟ يلا شوفي، هاي طبعا يم بيتي، ها على فكرة يعني مو طالع عن مكان، يم بيتي هاي. شوني شوني. حجيه. من هذا اللبس ورجع الباقه حبابة. طيب. نريد نعيش. Also arabische Länder sind anders. هذا نص رجع الباقه. Aber sie macht Werbung. Ja, hat sie für uns auch jetzt einen Tag gemacht. So viel. Genau. Das ist, اي زينب. زينب قول. Und macht Werbung auch. الساعة بيش؟ alles هسه الساعة يمنا. später. هم باتر بتا. Ja, ich verstehe das. نصير باتر باتر. Aber هسه الساعة ب8 يمنا. ب8 الصبح؟ Das ist nix. خرب حظ المصخم. لفة؟ ها؟ هاي يا بيبسي. طبعا زينب تموت على السمك. هنا وخلوني شوية. Du sagst, ich kenne dich, du isst immer. انا اصلا اعرف في السمك. والله. والله سمك صحي بروتين. خليني شوية هيك شبي. ما تشوف ما شاء الله بشرتها وهذه وشعرها كلش قوي يعني تاكل أكل. زينب، دي باع الحجية، شوفيها شوفيها. بالليل هم اسوي لكم لفات. هذا الحب عيني، هذا الحب، شفتين شفتين الحب؟ شفتين قلبي. Das ist alles im Dunkeln. حب فقر. Das heißt nicht original, oder? Ja, Euro. ja. شباب، بالله عليكم تكبيس و share، اروح لكم فدوه. Tippen, tippen. شنو هذا التعاريف؟ شنو هاي رندا الهوسه؟ سمع الهوسه. تعاركت رندا وامير، مو؟ انا صرت الصايح. Guck mal, was die hat schon. 2000. شوي متعاركون؟ لا، شوي رندا الصيح. تكبيس شباب، تكبيس. شلبتي بيها، تعطيني اياها. اريد نعيش. 100%. الناس تعيش. ها. خلوا الناس تعيش، اقول لهم. مو صح؟ كل من يختار حياته. حرارة اسالها. ايش قد درجة الحرارة يمكم هسه؟ 70 يوم. حارة حيل، هو هذا تسوي؟ اقول لك اخذ هو هذا، تعال اقول كان بنات عليه، كان الله والله مشتهيه بيبسي حيل، روح تهفف عليه، اشرب لك كم تاثر على كلياتي لو لا؟ لا، دير بالك زينب، تأثر والله. والله مشتهيته حيل بنفسي، حيل مشتهيته، مو هيك. والقرآن تأثر على كليتك. يعني كم عتين، بس كم عتين. والله ما يصير. ياثر. والله يأثر، دير بالك. والله مشتهيته حيل البيبسي، هيك روح تهفف على البيبسي. كلها بسبب. والله هسه لو يقولوا لي 5000 تدفعين وتشربين بيبسي وما ياثر بس لك، شوفي. والله ادفع هسه. بس باوع الحجية. مجرد شوفوا شلون مجرد، شوفوا. اشرب المبات ترنق مال بس. مخليه ليمونه هم. اي هاك هاي وزعت، ما جيت انت، ايش مدريني. كمعه كمعه عليك أنا الله، والله هسه لو يقولوا لي 5000 يدفعوا ما ياثر، والله ادفع 5000 والله. 1:30 nachts. كمعه وحده. Gekommen. نجرش بنات، شوفوا لنا شلون نجرش. Ja, ist ja das möglich, dass er bei euch so يلا الف عافيه. Um 8 Uhr oder يرد الروح البيبسي، يا يابا يحب البيبسي. Wie spät, um 1:30 nachts? Ja. Geht noch ran, hat die Tür, hat die sie genommen und so. Ich dachte mir, so was habe ich auch noch nie gesehen, ehrlich. Ich meine, die Kinder بابا ايش بيكم انتم؟ كذاب وكذابه، غير هاي بيبسي مو خلصناها. زين، قواوي كذاب، ايش بيكم انتم؟ Würdest du machen, dass du deine البيبسي مو زين. لا تالي. هلا. Ja, wenn die morgen zur Schule gehen, dann müssen die eher gehen. So meine خبز هيجي حارث. يا مو. والله لا، ما عندنا، بس اذا يعني اكو مطاعم عربيه اكيد موجود هيك. Ey, der spielt da rum, der Obst. حويلي ايش قد مشتهي هذا الخبيز. Sollen morgen zum Mann, Mann. Kennst du das, dieser Brot? Dieser Brot, irakischer Brot? يا اخي متحمس بس يجي اليوم اللي نكون بيه موجودين بالعراق. والله لو انا من عندك اجي للعراق واتزوج واخذ لي شابه بكبري واعيش حياتي. شو كنت اول مره واحده نعيشها بالعمر، عيش مرتين والله العظيم. Nee, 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 nee. الحياه. ما خرب، ما خرب، بس هذا حق الله، ما خرباني. زينب شوف، حتى الطير يحس بالامان، بس باع وهذا الدليل ناصر، شوف حتى الطير يحس بالامان، شوفي شوف واني يمه، حتى الطير يحس بالامان. وهذا ارفلي سعره 10 يورو. حتى الطير يحس بالامان، واحنا خليها سكته، ما نريد نحكي. ما تعرف حكينا. شلون؟ يقولون زوجته قاعده يمه، قلت لهم ما تعرف حكينا. يلا يا ريت زوجتي، يا ريت، ما يخالف، زوجتي زوجتي عمي، زوجتي اعلنها رسميا. خسرنا. يا ايش قد جايبان علي نسوان انا زينب؟ قد جايبان علي نسوان. هسه لو انا كنا موجودين نفتح live وسمك موجود وعلى البحر. احنا لو قريبين نشوف هاي السمك الملون الغالي. انا راح اجيبه زياره اسبوع. نسوي لها دعوه. اسوي لها دعوه اسبوع اسبوعين، تجي يمنا خطيه تتونس، هاي بعديها براحتك. هي تجي صدق؟ والله والله تسويها زينب. والله تسويها، هاي من تقول شيء يعني خلاص. ومرة على هولندا وعلى بلجيكا. وجهالها عادي يظل. جيبي لي ميه حبابه من الفلينه، مو من مصطفى هاي. الأبحار. يعني وحده تربيهم هاي اسبوع اسبوعين. اسبوعين يبقون يم قرايبهم. لا ما خلاص، ما حد عنده، تخلي وحده يمهم. اكو glass هناك فافون، جيبي لي فافون. زينب. ها. اذا جيتي وين تخلين جهالك؟ انا اخليهم هنا ببيتهم، اعطيهم مصرف واخذ لي 5 ايام 6 ايام وارجع. اي اسبوع تجي يمنا هاي. لا، اسبوعين، حتى مثلا بالمانيا 3 ايام وفرة فرنسا وهذه. شوف هاي باوع علينا المانيا، باوع زينب علينا. ناشرين عليك ميته، يوميا ينشرون علي ميته. موجود. بيت الحجيه موجود. الطابق الثاني كله الها. هذا هو الطابق الثاني كله لك زينب. اقول لك هذا الولد اللي يتابعنا هذا عراقي ومسافر هناك. اي. انا عراقي زينب. نصر عراقي. من عندكم نية ترجعون؟ ترى مشهور على الفيس هو ها. انا اسوي عندكم نية اعلانات. ترجعون؟ وهاي فد يوم اروح اصور يمهم واخذ زينب نسوي اعلانات للمطاعم. اليوم هي محافظه ديوانيه. ديوانيه. ديوانية. ديوانيه. اي، انا على الفيس حساباتي قويه، الفيس والانستغرام. تيرارارا. ناخذ كذا المحل، ايش قد تاكل عمي؟ ماكله بيت ابوك عجيب. يقول ايش قد تاكل هاي يعني. حتى علق مش ماكله انا طلي هن بوتيتات ذني، هن بوتيتات ذني، صار لي ساعه قرمش ترى فيهن. يشاقون. بوتيتات حاطه نفسك فيهن، تردين اخذيهن. Guck mal, guck mal. ماكله طلي قد قد ماكله. ترى هذول محبين يتشاقون، من يريد طبعاً. يضوجك يعني هو يمزح. Ist ja auch hier dran. يحبون يضوجون شخص لان يحبوه. اوه يا الله. عمارات شامخة جاي تطلع من يمنا، كل عمارة هاي ست طوابق. لا ماكو هيك شيء، هذا الشيء مستحيل، فوتوشوب. شوفهم الاجواء بس، شوفهم الاجواء غادي. لك والله ما اشوف. حجي عراقية. لا عمي، وين عراقية؟ حتى ما تعرف حشيشة. Eh, so Thank you, thank you سمر، سمر. هنيالك مرتاحة. Ja, sagte. عارف كل ساعة يكتبوا لي هنيالك مرتاحة، ايش مرتاحة؟ الحجية انا البصل. كيف اريح بالي وما اريح بالي؟ انت حزن بالعالم، فلان هيك، فلان هيك. الحجية عراقية اسمها صبيحه. Mein Gott. Besser ist es. Die schwarze Kleid ist nichts für dich. Oh nein. هنيالك راح تسافرين؟ عمي ما اسافر، ما طول حطيت. زينب، زينب. ها. احد التعاليق الدكتورة تقول الك ايه. باقة كرفس اسلقيها واشربي ميها، الكرفس علاج للكلى. يوميا نشتري كرفس احنا، بس ما نسلق، ناكله هيك. ما اعرف، هي يعني تقول لي هيك الدكتوره. والله تمنيت زينب من انا يمنا، انا الحجية خرب بالحظ، خرب انه. Kommt der Kohle. Danke schön. Sandy, thank you very much. Danke schön. عم الناس عايشين حياتهم والله. الوالد شلون عايشه، يشوفون الناس عمي شلون لا، عايشة. تعال. زينب، انت تتكلمي بعد دقيقة، تكلمي، راح افر الكاميرا، تكلم انت، تمام؟ يلا، واحنا حايرين على حارث وعلى زينب، قادرين عليه، هذا اللي قال مرتك، وهذا اللي قال ايش قاعد تاكلين سمك، وهذا اللي قال ما اعرف ايش قاعد تسوين. ابى اشوف الناس. هاي نسوان كبار، شوفون شلون مرتبات ومعدلات، وانت الحايرات قال طبخوا وحكت طبخوا، وهاي حاي تاكل، وهاي ايش قد تاكل وضلات. يلا. هاي الوالد. حد يقول لي ليش قاعد تصور؟ ما حد له علاقة. قالت زينب، وزينب اكلت شانك، وزينب اكلت بصل، وركضوا وراه. شوف، يلا يلا، وانا مقابل الحجية الفقر. شوف الحجية شلون مرتبه، احسن من كان القلادة والشعر صابغته والظافر شلون ما مسويها. Kannst du aufstehen؟ Kannst du انت الحيرات ركضن ورا زينبه، هي وطاول. Aufstehen. حيرات، زينبه ايش كثر تاكلين؟ زينبه ايش كثر تاكلين؟ هاي زينبه. يلا شوفوا شباب، باوعوا. شوفوا الحجية شلون، شوفوا الرجلين. هو بس شوفوا الثوب لابس تشحلاته. بس السغك. شوف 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 ان الرجلين. القندره ورديه. والله يا هاي عندنا هنا كان صنفوها الصنف والله. يلا، تريد تعيش الحجية يا عمي، تريد تعيش يا قوه. دونا هاي الحجية هيك تمشي عندكم بالشوارع مالتكم، كان ركضتوا وراها بالطابوق. Io 30 sogar nicht. Du? Nur Kaffee, aber Ja, Wasser noch. Wasser und Kaffee. Aber willst du noch Kaffee? Nee. عشا، هذا عشاي، قاعدة اتعشى كم كان يتشن. ايش قاعد تتعشين؟ بوتيته هاي. الف عافيه. قمر، thank you. شربي حجية، شربي شربي، عيش حياتك. شوية بس ستو. حبيبي على راسي، الله يسلمك، الله يعزك. راح تمطر يمكن؟ Ja, gibt Regen. لا. بعد. Keine Ahnung, aber Ja, ich habe gelesen. يا عمري، شكرا. يا اخي ايش بيكم انتم؟ والله العظيم هسه اكفر بيكم واكفر بالغربة اللي خلتني. بابا، عفونا نعيش حياتنا. تريد تشرب شيء انت؟ لا، الحمد لله. اثير، عليك الله، تعال اخذ البزونه. ها؟ اثير، اذبها؟ اثير حباب، خلنا اذبها. انت تشمرين بزونه؟ اطلعها هواي بالشارع زبايل تاكل. سمعت الحجيه ايش قالت لي؟ اثير. زينب. ايش قالت على زينب؟ تقول ليش ما تروح تتعين حتى تدفع تقاعد، حتى من تكبر يرجعوا لها التقاعد، عبالي شيء سهل بالعراق عندنا. تقول بالمانيا كل واحد يشتغل ينطي تقاعد حتى يرجع يعيش بالمستقبل. سمعتي؟ الحجيه لو هنا، والله العظيم لو هنا الحجيه تلبس هيك يا يابا شارك وراها بالطابو. والله العظيم راح اجيبها بالعراق واخليها تلبس هيك وما حد يقدر يحكي وياها، هي حريتها. تلبس هيك عادي؟ واذا احد تعرض عليها من مسؤول انا علك والد والديها، تعرفين ليش؟ السفاره الالمانيه الراجحه. لا هي ترى بالعراق يلبسون اكثر من عندها. اعرف، ادري. بغداد وهذه والله اكثر. مو زين. عود انا البس بنطلون اطلع يقولون لابسه حصر، مسويه هيك، مسويه هيك. ثقافات المدن، يعني عندنا بالموصل بعض الاماكن هم صعبه البنت هيك تلبس، بس اغلب الاماكن عادي. تلبس بنطلون، بالعكس هو البنطلون استر ترى من التنوره. واحده تصعد بسياره تنقلب السياره بيها، توقع، يشيلوها. 100%. صح. بس هم ما يفكرون. كل واحد يعني اذا جت العراق والحجيه لبست هيك يقلدون عليها. ما أدري. انا اشوف يعني عندنا هنا انتقادات. اريد مسؤول يحكي، من لا اجيب الحجيه اريد مسؤول يحكي حتى بالوردي. شيشين وصح له ثير، وين اثير؟ صرت له فين؟ ها؟ انت وزعت لهم هاي بيبسي، تريد؟ طيب جيب glass، احطك ب glass، بس هذا طفيع مع عيوني هناك. يلا خالد شكرا، المهندس شكرا. اثير عليك الله هاي البزونه لو تلزمها لو اذبنها، لان انت قاعد تشوف انا ايش قاعد اتبهذل من وراها. حلويات. يلا تريد هسه لو حلويات. بنات راح اسده شويه وافتح. هاك تعالي لفه، يلا هاك. هاك. ابغى تاخذ لقمه. ما اريد، شبعت انا. يلا. يلا وين؟ شنو تريد؟